Donc باش نكمل توا في الفيديو هذيا la deuxième partie نتاع les écritures de clôture. Donc شفنا في première partie كيفاش نعملوا la correction du stock en utilisant le compte 603 اللي هو le compte variation de stock. On annule le stock initial et on constate le stock final. وقلنا اللي هذيك c'est la première étape في les écritures de fin d'année le 31 décembre de l'année N qu'on a appelé les écritures de clôture. Alors, deuxième étape maintenant, on fait les écritures de clôture. Et il y a ce qu'on appelle les écritures de regroupement, dans les charges et les produits. Ben, alors, منين جات بالأساس حكاية l'écriture de regroupement هذيا وعلاش هي ما تخص كان les charges et les produits de l'entreprise. Ben, alors ديما نذكركم اللي احنا on est le 31 décembre يعني à la fin de l'année. Ben, alors, donc déjà, إذاكم تعرفوا اللي les comptes في l'entreprise هما راهم أنواع. فما دي كونت اللي يقعدوا فالابل ولا يقعدوا يتبعوا فينا ولا نقعدوا احنا نهزوا فيهم من العام للعام، وفما دي كونت اللي راهم ما يصلحوا كان العام برك والعام اللي بعد ما عادش نحكيو عليهم. نعطيكم اكزامبل. Supposons l'entreprise en 2008 شريت ان تيران. هاك التيران هذاك قعد موجود عندها في 2008 الكل، وفي 2009 باقي التيران هذاك موجود، في 2010 باقي التيران هذاك موجود، خاطر هو ديجا بالاساس لو تيران هو سي اون ايموبيليزاسيون كوربوريل موجود في الاكتيف نتاع البيلان، وهو سي ان بيان دورابل يعني احنا ملي شريناه ديجا على اساس انه باش يقعد عندنا اكثر من عام. دونك اذا كان انا شريته في 2008 وفي 2009 انا ما بعتوش التيران هذاك ما تصرفتش فيه، دونك اون برانسيب في 2009 في البيلان متاع 2009 باش نعاود نلقاه هاك التيران هذاك موجود في لي كونت متاعي. في 2010 إذا كان باقي التيران هذاك ما بعتوش de la même manière je vais le retrouver aussi dans le bilan متاع 2010 2011 2012 et ainsi de suite. Donc tant que le terrain il est encore là je vais le retrouver dans les comptes de l'entreprise وباش نقعد أنا je vais le reporter d'une année à une autre et d'un bilan à un autre. باهي. Et معناتها هذايا باش يكون لو كا pour tous les biens اللي هما durables généralement واللي يعيشوا أكثر من عام dans l'entreprise واللي باش يقعدوا ديما موجودين ومحلولين au moment de l'établissement du bilan. باهي. توا كي ناخو ان كونتر اكزامبل، توا سوبوزون في لاني 2008 هي بيدها هذيك الشركه خلصت لي سالير نتاع الخدامه والفالور نتاع لي سالير هذوما سي تيلفي باغ اكزامبل ا 20000 دينار. كيف تنجم زاده فك العام هذاك 2008 لونتربريز خلصت ورقه الماء، خلصت ورقه الضوء، خلصت الميكانيسيان في 2008 دونك عندها ان انسامبل دو شارج. الوغ جينيرالمون احنا كيف نصرفوا دي شارج رانا نبداو نستناو منهم باش يجيونا دي برودوي، واهم لي برودوي ديما كيما نحكي انا في لي فيديو الاولانيين في الوقت اللي عملنا ليتابليسمون دو بيلان، اهم لي برودوي هما لي فونت. يعني انا كي نخلص ورقه ضوء ولا ورقه ماء ولا نخلص الخدامه راني بالاساس نستنى انه المبيعات متاعي تتاثر بك لي شارج اللي انا خلصتهم. به الوغ توا لا كيستيون كي سو بوز، اذا كان انا خلصت الخدامه 20 مليون في 2008 وتعديت ل 2009، اسكو في 2009 كي نجي باش نخدم في الكونتابيليتي نتاعي وباش نعمل لي كالكول اسكو انا باش نعاود نحكي عليهم هاك لي سالير نتاع 2008؟ اون برانسيب ما عادش نحكي عليهم. هذوكم خلصت الخدامه خاطر خدموا لي في 2008، وعلى خاطر انا في 2008 تاك الخدامه نتاعي كي خدموا جا عملوا لي دي برودوي اللي انا بعتهم وجابوا لي المبيعات نتاع 2008. في 2008 جي كالكولي مون ريزولتا اللي هما لي برودوي موان لي شارج ومشي على روحه في 2008. دونك كي نخلط انا ل 2009 ولا ل 2010 ما نقعدش نعاود نحكي على ورقه الماء ولا ورقه الضوء ولا الميكانيسيان اللي خلصته في العام اللي قبل. ça n'a pas de sens. Donc ça veut dire quoi ça? Ça veut dire que وقت اللي انا نحكي على des charges et des produits راهم les charges et les produits d'une année راهم ils ne sont valables كان فك l'année هذيك علاش احنا كي نقولوا on va calculer le résultat de l'année N رانا نخدموا pour calculer le résultat les produits de l'année N moins les charges de l'année N. Qui نحكي على résultat نتاع N plus 1 c'est les produits de l'année N plus 1 moins les charges de l'année N plus 1. Ça veut dire que les comptes de charges et de produits راهم ils ne sont valables que pour une seule année. Ben,
دونك شنعمل معناتها كي يوفى العام وأنا سايي خدمت بيهم لي شارجي لي برودوي متاعي الريزولتا، شنوا نعمل باش أنا ما نهزهمش معايا للعام اللي من بعد؟ اللي باش نعملو هو هذيا لي زيكريتور دو regroupement اللي باش نحكي لكم عليهم توا. Alors comment ça va se passer? Alors اللي باش يصير هاكا أنا لهنا j'ai présenté ça sous forme de schéma هذايا اللي باش نوريه لكم توا. Donc كل آخر عام le comptable il doit regrouper donc باش يلم toutes les charges et tous les produits de l'année en question باش يتصبوا كلهم dans un seul compte qu'on va appeler le résultat de l'exercice. راني نحكي توا على compte وتعرفوا انتم وقت تحلوا البلان كونتابل متاعكم تعرفوا اللي في كلاس 1 فما ان كونت نمروه 13 اسمه résultat de l'exercice اللي هو c'est un compte. دونك احنا باش نحلوا كونت تي اسمه résultat de l'exercice. دونك كل اخر عام كل 31 ديسمبر tous les comptes de charges et de produits الكلهم باش نصبوهم dans un seul compte اللي هو le compte résultat de l'exercice. توا كيفاش باش تتم العملية هذية؟ Alors أنا bien sûr je vais reprendre l'exemple اللي بديت بيه في البارتي الأولانية اللي هو يعطيني donc في الجران ليفر un ensemble de comptes اللي هما هذا كان تتفكروا وقلنا من الكونت هذوما من الجران ليفر هذايا donc طلبوا منا باش نعملوا لا بالانس avant écriture de clôture et après écriture de clôture. donc نجي لي كونت نتاعي اللي انا هذم هما لي كونت اللي استعملتهم في العام هذاك ونمشي نلوج على لي كونت دو شارج et de produits qu'on a utilisé فك البيريود هذيك. donc bien sûr les comptes de charge et de produits هما les comptes اللي يبداو بنمرو 6 واللي يبداو بنمرو 7. alors si je vais regarder mon exemple عندي لهنا le compte الأولاني اللي هو c'est le compte 61 service extérieur هاكا فيه مليون ونص. عندي لو كونت 62 اوتر سيرفيس اكستيريور فيه 4 ملايين ونص. وعندي لو كونت 64 اللي هو شارج دو بيرسونيل وفيه 2 ملايين. هذوما راهم سو سون لي كونت دو شارج اللي استعملتهم في لاني ان بوندون توت لا بيريود. كيف عندي زاده دو كونت دو برودوي اللي هما 706 برودوي دي اكتيفيتي انكس فيه مليون. وعندي لو كونت 75 اللي هو برودوي فينانسيي وفيه 3 ملايين ونص. alors ديما جو vous rappelle هنا وقت شفنا لي برانسيب دو فونكسيونمون دي كونت نذكركم اللي لي كونت دو شارج راهم ديما ديبيتور لي سولد نتاعهم ولي كونت دو برودوي ديما لي سولد نتاعهم كريديتور. باهي entre temps ما تنساوش اللي احنا لو 31 ديسمبر زاده وقت اللي مشينا صلحنا ستوك كان تتذكروا حلينا كونت باش صلحنا بيه ستوك وسميناه لو كونت فارياسيون دو ستوك واللي هو سي لو كونت 603. دونك هو بيدو سي ان كونت اللي يبدا بنمرو 6 دونك il est considéré اللي هو محطوط مع لي شارج كي يبدا السولد نتاعو ديبيتور. داكوغ باهي الوغ هاللي كونت هذوما توا اللي هما 6 كونتات الكل في الكل. دونك هذم الكل باش نفرغوهم وباش نصبوهم الكل dans un seul et même compte اللي هو le compte 13 résultat de l'exercice. باهي كيفاش باش نعملو تو؟ alors نجي لهنا alors باش نبدأ أول حاجة نعملها إني باش نحل الكونت 13 اللي هو résultat de l'exercice. قدامكم دونك حليت كونت انتي. باهي ناخذ توا بالكونت داك اللي 6 كونت اللي حكيت لكم عليهم اللي هما 6 و7 اللي يبداو بنمرو 6 نمرو 7 لي شارج لي برودوي. دونك باش ناخذهم بالواحد وباش نبدا نسكر فيهم. باهي كيفاش باش نسكرهم تو؟ نبدا بالاكزامبل الاولاني باش ناخذ لو كونت 61 اللي هو لو كونت سيرفيس اكستيريور. قلنا قبيليكا الكونت هذايا فيه مليون ونص في الديبي والسولد نتاعو ديبيتور. كيفاش نعمل باش نفرغوا الكونت هذايا؟ ديما كي نحب نفرغ ان كونت من المحتوى متاعو il suffit باش نحط المونطون اللي في الديبي نحطوه في الكريدي واذا كانوا في الكريدي نحطوه في الديبي. يعني ديما جانفيرس لي زيكريتور والا نحط لي مونطون في الكوتي انفيرس دو كونت. الوغ هو فيه مليون ونص في الديبي باش نسكر الكونت هذايا يلزمني نحط مليون ونص في الكريدي.
هاكا الكونت تسكر وحطيت فيه لي 2 بار. باهي شقولنا قبيليكا؟ قلنا رانا ما نجموش اون كريديت ان كونت من غير ما اون ديبيت ان كونت. هذاك سي لو برانسيب دو لا بارتي دوبل في الكونتابيليتي. مادام انا جي كريديتي بمليون ونص جو في ديبيتي لو كونت 13 بمليون ونص. هاكا ولات l'écriture نتاعي équilibrée. J'ai crédité un compte, j'ai débité un compte. Donc le compte que je vais débiter en contrepartie, c'est le compte résultat de l'exercice. Et je vais faire ça pour tous les comptes اللي هما السولد نتاعهم ديبيتور واللي يبداو بنمرو 6. دونك نجي لهنا للكونت الثاني اللي هو لو كونت اوتر سيرفيس اكستيريور. شقولنا كي نرجع للإكزارسيس نتاعي نلقى فيه الكونت هذايا في الديبي نتاعو 4 ملايين ونص. باش نفرغو باش نحط 4 ملايين ونص في الكريدي والكونتر بارتي نتاعو باش يكون 4 ملايين ونص في الديبي نتاع الريزولتا دو ليكزارسيس. دونك حتى لتوا شنو عملت؟ سكرت الكونت سيرفيس اكستيريور وسكرت الكونت اوتر سيرفيس اكستيريور. كيف نمشي توا الكونت شارج دو بيرسونيل. شفيه الكونت شارج دو بيرسونيل؟ فيه 2 ملايين هو من الاول. دونك باش نسكرهم نحط 2 ملايين في الكريدي شارج دو بيرسونيل او كتسكر ونحط 2 ملايين في الديبي نتاع الكونت ريزولتا دو ليكزارسيس. باهي دونك هذا توا سايي تسكروا. عندي من بعد لي كونت دو برودوي. دونك عندي البرودوي الاولاني اللي هو برودوي دي اكتيفيتي انكس فيه مليون في الكريدي خاطرو كريديتور. باش نسكر الكونت هذا يلزمني نحط مليون في الديبي. كي حطيت مليون في الديبي يلزم نحط مليون في الكريدي. مليون في الكريدي نتاع انا كونت في الكونت ريزولتا دو ليكزارسيس. لو كونت برودوي دي اكتيفيتي انكس تسكر. انسويت نمشي للبرودوي فينانسيي فيه 3 ملايين ونص في الكريدي نحط 3 ملايين ونص في الديبي باش نسكرو. دونك باش نحط 3 ملايين ونص في الكريدي نتاع الكونت ريزولتا دو ليكزارسيس en contrepartie et donc le compte produit financier كيف باش يتسكر. باهي هذوما لي كونت اللي استعملناهم pendant toute l'année. باهي شنو مازال لي توا مازال لو كونت 603 اللي احنا قبيليك استعملناه باش صلحنا به الستوك. وكان تتفكروا الديبي متاعو فيه 4 ملايين سي لو ستوك انيسيال والكريدي متاعو فيه 3 ملايين ونص سي لو ستوك فينال. دونك الكونت هذايا كيفاش نعمل باش نسكرو؟ يلزمني نحط 500 في الكريدي هاكا تسكر. مادام حطيت 500 في الكريدي دونك يلزمني نحط 500 في الديبي متاع الكونت ريزولتا. D'accord? Donc, tous les comptes de charge et tous les comptes de produits, توا تسكروا ça y est. باهي دونك كيف تسكروا هاللي كونت هذوما؟ شنو باش نلقى؟ باش نلقاهم الكلهم موجودين في الكونت ريزولتا. دونك الكونت ريزولتا مناش متكون فينالمون. لو كونت ريزولتا ديما باش نلقاو اللي الديبي متاعو باش يكونوا موجودين فيه لي شارج متاع العام والكريدي متاعو باش يكون فيه ديما لي برودوي متاع العام. Alors, هنا قبل ما نتعدى ساعة نعمل لكم la dernière remarque concernant le compte 603. Le compte 603 لو كان جا ستوك انيسيال أقل من الفينال، لو كان جا عندي مثلا 2000 في الديبي و3 ملايين ونص في الكريدي، وقتها يلزمني نحط مليون ونص في الديبي باش نسولديه ويوليو يتحطوا المليون ونص في الكريدي بالنسبة للريزولتا. دونك فينالمون تو ديبون اسكو ستوك انيسيال اكبر والا اصغر من ستوك فينال. المهم او كتبدا ظاهره انتم البارتي اللي ناقصه في الكونت 603 هي اللي باش تكملوها باش ديما يبدا عندك قد الديبي قد الكريدي، والمونطون اللي باش تزيدوا في الديبي تحطوا في الكريدي نتاع الريزولتا. وكان زدتوا في الديبي في 603 تولي تحطوا في الكريدي نتاع الريزولتا دو ليكزارسيس. D'accord? Ben, donc le compte résultat نرجع له تو. Le compte résultat donc ديما باش يبدا متكون من حاجتين. باش يبدا متكون في الديبي متاعو من لي شارج وفي الكريدي متاعو لي برودوي. Donc le compte résultat de l'exercice ينجم يكون ديبيتور لو كان لي شارج اكبر من لي برودوي، وينجم يكون كريديتور لو كان لي برودوي اكبر من لي شارج. اذا كان لي شارج اكثر من لي برودوي كيما الكام تاعنا لي شارج الكل في الكل يطلعوا 8 ملايين و500، ما تنساوش ال 500 نتاع الفارياسيون دو ستوك، ولي برودوي نتاعو باش نلقاوهم 4500. دونك السولد نتاعو هو ديبيتور ب 4 ملايين.
دونك إذا كان السولد متاع الريزولتا دو l'exercice il est débiteur معناتها الشركة خاسرة. ça veut dire que les charges أكثر من les produits. كي تبدا الشركة خاسرة يعني le compte résultat il est débiteur وهو الريزولتا وين موجود في البيلان؟ موجود في les capitaux propres les capitaux propres هما ديما كيفاش؟ ديما créditeur. donc le résultat de l'exercice هو إذا كانوا perte باش يخرج débiteur alors que هو محطوط في البيلان مع les capitaux propres اللي هما créditeur. هذاك علاش في البيلان نحطوه entre parenthèses كي تبدا شركة خاسرة. كي تبدا شركة خاسرة نحطو entre parenthèses على خاطر le compte résultat de l'exercice راهو السولد متاعو il est débiteur مش كيما les capitaux propres اللي السولد متاعهم ديما يبدا créditeur. إذا كان العكس توا إذا كان لو ريزولتا دو ليكزارسيس يبداو لي برودوي متاعو أكبر من لي شارج دون سو كا باش يخرج السولد كريديتور معناتها الكريدي أكثر من الديبي ووقتها كي باش نحطوه في البيلان باش نحطوه بلاش بارونتيز ونقولوا راهو الشركة رابحة على خاطر لي برودوي أكبر من لي شارج. داكوغ بيان. ألوغ نمشي توا نفس l'écriture اللي عملناها في الجران ليفر اللي عملتها توا لهنا جران ليفر هي بيدها راهي اللي تلزمها تتقيد في الجورنال. دونك نفس الخدمة تتخدم en même temps في الجورنال وفي الجران ليفر. باهي alors توا l'étape suivante اللي باش نخدموها هي l'établissement de la balance. اما المرة هذه بعد ما عملنا les écritures de clôture. alors par rapport للبالانس متاع قبيلة هات نذكركم بيها البالانس متاع قبيليكا جوست احنا قبيله نقلنا لي كونت كيف ما هما مازلنا ما عملناش لي زيكريتور دو كلوتور. دونك وقتها هاي البالانس متاع قبيله هاكاش فيها لو كابيتال ماتيريال ترانسبور ستوك فيه السولد القديم. بالنسبه للي كونت متاع لي شارج لي برودوي هاكم محلولين موجودين كل كونت عنده السولد متاعو وما عنديش لو كونت ريزولتا دو ليكزارسيس. شفتوا ولا؟ alors توا كي باش نمشي للبالانس الجديدة اللي باش نعملها بعد ما عملت لي زيكريتور دو كلوتور يعني بعد ما صلحت الستوك وبعد ما لميت لي شارج لي برودوي الكل سكرتهم وصبيتهم في الريزولتا. دونك البالانس متاعي الجديدة باش نلقاوها بالطريقة هذه. alors شنو اللي باش نلقاو فيها جديد؟ باش نلقاو فيها لو ريزولتا دو ليكزارسيس. لو ريزولتا دو ليكزارسيس كان تتفكروا باش نلقاو في الديبي متاعو 8 ملايين ونص اللي هو سي لانسامبل دي شارج 4 ملايين ونص اللي هو سي لانسامبل دي برودوي والسولد كيما شفنا قبيله خرج لنا ديبيتور خاطر الشركه خاسره خاطر لي شارج اكثر من لي برودوي. به شنو اخر جديد فيها البالانس هذيا؟ البالانس هذيا ستوك متاعنا باش نلقاوه افيك لي نوفيل فالور. شنو ما هما لي نوفيل فالور؟ عندك الديبي متاعو الكونت ستوك متاعنا فيه 7 ملايين ونص والكريدي متاعو فيه 4 ملايين والسولد 3 ملايين ونص. تقول لي منين جاو هالسبعة ونص وهالأربعة ملايين متاع الستوك؟ هات نرجعوا له ستوك et vous allez voir. alors كان تتذكروا وقت اللي عملنا لا كوريكسيون دو ستوك ويني l'écriture de correction du stock attendez هاي دونك كان تتذكروا احنا الستوك متاعنا اش كان فيه؟ كان فيه 4 ملايين وقلنا يزلنا نحيو 4 ملايين ونحطوا 3 ملايين ونص. دونك نحينا 4 ملايين وحطينا 3 ونص. دونك ماتيماتيكمون نقولوا 4 ملايين تنحاو هكا ولا مي في الكونت هما ما تنحاوش. راه 4 ملايين عندي وحده في الديبي باردون عندي 4 ملايين في الديبي وعندي 4 ملايين في الكريدي. سي فري كو ماتيماتيكمون يتنحاو اما كونتابلمون هما موجودين في الكونت. دونك عندي في الديبي 7 ملايين ونص وفي الكريدي 4 ملايين. دونك لو سولد il est débiteur de 3500. داكوغ هذاك هو اللي باش نلقاوه توا في البالانس متاعنا après écriture de clôture. هاك دونك ستوك فيه في الديبي 7,5 وفي الكريدي 4000 et le solde il est débiteur de 3500. به لي كونت الكونت الجديد الاخر اللي موجود جديد زاد عندنا في البالانس هو سي لو كونت فارياسيون دو ستوك اللي هو بيان سور تحل وتسكر لو ميم جور يعني تحل وتسكر لو 31 ديسمبر.
alors كيف سكرناه كانت تفكروا قبيلة حطينا في الديبي متاعو هو فيه في الديبي ديجا 4 ملايين في الكريدي متاعو كانت تفكروا فيه 3 ملايين ونص واحنا زدناها كل 500 باش سكرناه دونك في الديبي 4 ملايين في الكريدي 4 ملايين et donc le compte variation de stock il est soldé هاكا السولد ما فما شيء تيري لي كونت متاع لي شارج لي برودوي الكلهم توا سكرناهم كان تتفكروا دونك الكلهم ما عندهمش دي سولد قد الديبي قد الكريدي الكلهم خاطر كل مرة احنا باش سكرنا الكونت حطينا لا ميم فالور في السونس كونترير دونك لا بالانس متاعنا دونك الجديدة هذيا اللي هي ابري اكريتور دو كلوتور اللي باش يتبدل فيها انه مانيش باش نلقى حتى كونت متاع شارج وحتى كونت دو برودوي محلول الكلهم تسكروا وين مشاو الكلهم كانت تفكروا صابيناهم في الكونت ريزولتا دو l'exercice. Ben, alors juste une remarque avant de passer à l'établissement بتاع البيلان final juste باش نقولكم اللي est-ce que وقت اللي عملنا les écritures de clôture احنا عملناهم بالنظام بديت اول حاجه صلحت الستوك ومن بعد مشيت لميت لي شارج لي برودوي سكرتهم وصبيتهم في الريزولتا اسكو كنت نجم نعمل العكس يعني اسكو كنت نجم انا نبدا دابور بالريغروبمون دي شارج دي برودوي ومن بعد نمشي نصلح الستوك لا ريبونس اي نو ما نجم انا نعمل لي زيكريتور دو ريغروبمون الا ما ساعه نصلح الستوك علاش على خاطرني كي باش نصلح الستوك باش نحل كونت 603 اللي هو سي لا كلاس 6 تابع لي شارج واذا كان انا من بعد باش نعمل الريغروبمون تاع لي شارج لي برودوي الكونت 603 اللي حليته باش نصلح به الستوك في نفس النهار باش نسكروا ونصبوا في الريزولتا مع لي شارج لي برودوي دونك ما نجمش نعمل ريغروبمون قبل ما نمشي نصلح الستوك اي جو كري لو كونت 603 باش من بعد نسكروا مع لي كونت دو لا كلاس 6 داكور بيان alors pour finir توا نتعداو اخر كيستيون في l'application بتاعنا يقول لنا établir le bilan final de fin d'exercice. Donc pour établir le bilan سهل ياسر توا en principe le bilan هو هذا توا donc هذم ce sont les comptes من الكلاس 1 حتى الكلاس 5 واحنا حكينا قبل وقلنا راهو لو بيلان فيه tous les comptes من الكلاس 1 حتى الكلاس 5 ولي سولد هما لي سولد اللي احنا باش نحطوهم في البيلان تاعنا دونك كيفاش باش نخدم البيلان تاعي هاكا عندك الكابيتال سوسيال فيه 10 ملايين هما 10 ملايين لو كونت ريزولتا فيه 4 ملايين اما إلي ديبيتور دونك شركة خاسرة باش نحطو résultat de l'exercice mais باش نحط ال 4 ملايين entre parenthèses ensuite عندي fournisseur et compte rattaché اللي هما 11 مليون و500 متاع الفورنيسور d'exploitation وال 4 ملايين و500 متاع الفورنيسور d'immobilisation et donc عندي fournisseur et compte rattaché 16 مليون donc finalement tous les comptes اللي هما créditeurs هذوكم ce sont les comptes اللي هما متاع les capitaux propres et les passifs فهمتوني دونك نعاود tous les comptes créditeurs متاع البالانس واللي هما من الكلاس 1 للكلاس 5 هذوكم هما لي كونت اللي باش نصبوهم في الكابيتو بروبر اي باسيف tous les comptes توا اللي هما السولد متاعهم ديبيتور واللي هما موجودين من الكلاس 1 حتى الكلاس 5 هذوكم ce sont les comptes متاع الاكتيف داكور sauf le résultat اللي هو مالغري اللي هو ديبيتور باش نخليوه في الكابيتو بروبر باسيف ماناش باش نهزوه للاكتيف اما هاكا حطيناه انتر بارونتيز على خاطر ما عندوش لو ميم سولد كو لي زوتر كونت نتاع لي كابيتو بروبر اي باسيف اي فوالا Donc, l'immobilisation corporelle, عندي 9 ملايين. Le stock, c'est la valeur du stock final. Client et compte rattaché. Liquidité, équivalent de liquidité. Et notre bilan est bel et bien équilibré.